مشاهدينا الاعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بكل وضوح، اليوم شركة شاومي جاي تنافس الشركات البقية بالهواتف الذكية. اليوم شركة شاومي اطلق هاتف جديد اللي هو شاومي 13 Ultra. هذا الجهاز الراقي يمتاز بدقة عالية في الكاميرا. أعلنت الشركة عن مواصفات رسمية في هذا الجهاز، كما أكدت أن شركة شاومي في نفس الوقت تسببت الشركة في تسريب هذه الصورة الجديدة للجهاز الجديد اللي هو شاومي 13 Ultra. تصميم الجهاز جاء متشابها إلى الجهاز الشاومي السابق اللي هو 12 Ultra من خلال إطار الكاميرا الموجود في هذا الهاتف، إضافة إلى شركة شاومي طورت الجهاز في 13 Ultra من حيث الدقة والتصميم والكاميرا، مع تقنية جديدة أيضا. إطار الكاميرا جاء منحنيا من الخلف، إضافة إلى دقة الشاشة الأمامية جدا راقية، إضافة إلى تقنية جديدة في الجهاز. حجم الشاشة جاء بمقاس 6.7 إنش بمعدل 120 لهرتز للشاشة الأمامية. راح نشوف الكاميرا الخلفية بارزة شوية أيضا بمقاس 989 وبمقاس 1 إنش، وبارزة من حيث المستشعر الحساس للكاميرا في جهاز 13 Ultra. متابعينا الأعزاء، الجهاز شركة شاومي أضافت إليه نوعية جديدة اللي هي طبقة من الجلد مصنوعة على هذا الجهاز. إضافة أخرى أن الكاميرا الخلفية لديه أربع كاميرات، وهي الكاميرا الأساسية بحجم 50 ميجا بكسل، وهي جودة ودقة عالية أيضا، تأخذ الصور البعيدة مع مستشعرات الكاميرا بحساس بدقة 50 ميجا بكسل، مصنوعة من شركة سوني بحجم IMX 989 ميجا بكسل للجهاز، وهاي جودة راقية وتقنية جدا أضافت عليها شركة شاومي على هذا الجهاز ال S، العفو، 13 Ultra. إضافة إلى المميزات الجديدة بالجهاز، راح تلاحظ ايضا بالتصوير والاماكن البعيدة، راح تشوف الكاميرا مميزة جدا ويختلف عن بقية الاجهزة السابقة، وهاي الشركة شاومي اضافت عليها هاي المميزة الجديدة. إضافة إلى البطارية، البطارية جاءت بحجم 4900 ملي أمبير للجهاز، مع شاحن لاسلكي بحجم 90 واط و50 واط لاسلكي، اللي هو احنا نصيح له ال wireless، اللي هو بدون شحن كهرباء، اللي يدعم 50 واط. الشركة أضافت ميزة جديدة ومميزة بهذا الجهاز. الأول اللي هو الذاكرة الداخلية يختلف عن الثاني. الأول الذاكرة الداخلية اللي هي بحجم 8 إلى 256 بسعر 910 دولار، يعني يطلع بالعراقي 1,400,000 تقريبا، وهاي الأسعار مو ثابتة، اكيد مو ثابته. اما الثاني راح يجي بحجم الذاكرة الداخلية 16 مع الذاكرة الخارجية 510 تقريبا، اللي هو راح يجي بسعر 1090 دولار، وهذا السعر يعني يختلف عن الثاني اللي هو يطلع تقريبا 1,600,000، وما يكون هذا السعر ثابت لان تدري الاسعار متقلبة في السوق. لهنا وننهي الفيديو وياكم. اذا تحتاج اي شيء او استفسار، خلي تعليقك اسفل الفيديو، انا ارد على طلبك باسرع وقت ان شاء الله. تحياتي لكم متابعينا الاعزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.